السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو اخباركم شباب؟ ان شاء الله يا رب زينين. طبعا اليوم انا واخوي علاوي ومحمد طلعنا سفرة صيد، وان شاء الله يا رب الصيد وفير. راح نشوفكم شلون نصطاد الطيور. لا اخوي علاوي حاليا جاي نتجول هاي الغابة الجميلة. في الغابات هاي شوف الطيور ما شاء الله، الطيور والبلاوي، يعني منظر كلش حلو. ابقوا ويانا بهاي الجولة الممتعة. لأن الطير صعوبة كلش يعني ينصاد، لازم نختله. الطير البري دائما نختله عمود نصيده، صعوبة كلش ينصاد. ان شاء الله نشوفكم شلون نصيد. شوف ذن هسه ذن ثلاثة، الصيد مستمر ان شاء الله. لاني طبعا بداية الطريق. يعني هذا القمري، ومستمر الصيد ان شاء الله مستمر. هسه نشوفكم شلون نصيده ان شاء الله. يجي طير ان شاء الله، يجي طير حلو. هلا اكو وحده طير فوق هاي. هسه يعني شنو نصورها قبل، نصورها للمشاهدين الكرام يعني شلون نصيده. هاي السكينة يمك. واكو شغلة هم نقول لكم اياها بالصيد. يعني الطير اول ما قبل لا تطقه سمع عليه بسم الله والله اكبر، خاف يعني يموت. جاهز يعني تذبحه وتاكله. ومن الذبحة؟ وين اعطيني انا اعطيك. هذا بس بعيدة انا اعطيك انا. يلا من يمك، يلا بس بعيدة حيل. بس لا تروح، لا تروح، من يمك، من يمك وطيحها. بس بعيدة حيل. لا تحرك لا تحرك، ركز زين لا تستعجل. صلى على محمد وآل محمد. واخيرا صدنا لنا طيره. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله يا الله، بسم الله، سمع علي هذه ذيك فوق. يا الله، بسم الله بسم الله. او سداد، على كيفك على كيفك سداد، واوع قنوص. يلا ذي قدام عشرين. طاحت طاحت. ايه جيبها جيبها سجاد جيبها، مثل ما وعدناكم يعني. هذا الطير الصيد الحلو. اذا سجاد اخوي زين، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف شلون بعده، هاي ضربته هاي ضربته، عاش ايدك سجاد. طبعا اذبح. شوف الطير عدل، دائما الطير من تسمع عليه حتى اذا يموت. يلا اذبح، يعني هم ترجع تسمع عليه اذا مات. بس هذا عندنا هنا طير عدل. بسم الله الله اكبر. عاش ايدك علاوي.